donc shahadatu zulum kulati min manye c'est de nyoya ka c'est de bok pan ya kunna kule mama ni de ni man ku min nyalo ka ni dabla ni ka min nyalo fara ni himeni ka kan silan kumala to nyafo ni ala tem hali bi fakala le hi faka isa kunna dia wala hadi ala bol mako wa kunu qawamina lillahi bi shuhada qala qawli atala ya al-khilu shuhada c'est de nyoya luke bil qist tonyakan ولا يجري منكم شيئا قومي مخولا خننتي يا كان يسامبدي الا نينكم الله تعالى تيكان تيلي ودو تخال مخو خبوين مخو من نكو خبوين دنيا بيتو ني خالا تو نيافو نجي افو بل فلو مخو من نسا يالا بي كنت سي بي نوريال باك لا حكيسي ونا اخفخا نين تو نيالمو تو نيافو نين باك لا حكيسي نين تو نيال برام با فالي تو نياو فرانفو نين نينغو qui ba fagala mais to nyaaw abe boli tel ngo kan afo ni ba fale ha faga ni mo fa nan gwaw gwayo kala gede ki tak tilim baloti ni ya tilim balake ni atala be kelal abon ko la jiman na kun shana qomi kum mo la khonenti ya kanite samba ahike mo kurungoti ala ni kama alla tadu kal kan tilim e dilu watana ko kunna tilim wa tilim aqrab wala khastu lit taqwa an nalsilan yal ye wattaqullaha qatila atalanya إن لا تلا خبير أتبع لندري بما في مطعمنا بمن ببارا تلا خبير نيخفني أفو يا شهادة تزور فو تقول ما كوي يمين الغموس أتوقع دون موت يخفني أفو إكي كاليفني أكا يمين الغموس نيخوكي وماني أتلا مديما وعد الله الذين آمنوا أتلا هم خول لا يدلي من تقول جاتا وعملوا الصلاة بارني ماكي لهم مغفرة جل مخفروا بولي وليان وأجواني بارجو عظيم من أبو والذين مغول كفروا من الكافرين وكذبوا يخصوصوك بآياتنا تلا القرآن آي الله أولئك كل أصحاب الجحيم كو جهنم دينول المولتي كو يا أيها الذين آمنوا قاتلوا المؤمنين تقول دي تذكرون نعمة الله كلا تلنمو فيكم عليكم ألما إذ تؤمن حم قوم مغول دول فتا أن يبسطوا إليكم أيديهم كي يبلوا تسبا ألوكما قال ابن عباس رضي الله عنهما وذلك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث سريه 70 رجلا الى بني عامر بن صعصع وامر عليهم المنذر بن عمرو الانصاري وكان طريق على بني سليم وكانوا يومئذ صلحاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم وامر عليهم السلام سريه ينزلوا على بني سليم فنزلوا عليه فبعث بني سليم الى بني عامر واخبروهم بامرهم وقلتهم فارتحل المسلمون من عند بني سليم الى بني عامر فابدل 4 منهم بعير له فسادنوا اميرهم ان يطلبوا بعيرهم ثم يلحقوا به نمسريات تتلاها منك atuhaki ya takelo ke comme nira mesaria to ngami fo umukelo do tinkila fo meta saibo dulu bula minu seta saria to kelo ke atuha ala woliki otumo pe bane bani sulem te ako ulen ko khatam binonna ul tutam bitano na tilengulu ulna tamunke ito tankila na la mo khotitano ul betala minulu kele kauma ulu gullu fo wuli afu yenko metala ni lulu kele ka ulna tana ulna longo la tile كافر ولا لون كون كي انا مغول بتالي كلنا وناتي سيغور نياتي توكي سيغينا إغي متا ثم اقبل الاربعه الذين ضلوا البعير بو مغناني بدي ولا سولو فيتا فتفلفهم امه بني اميه فقالت لهم امن اصحاب محمد انتم قالوا نعم قالت فان اخوانكم قد قتلوا جميعا على الماء فقال الاربعه ما ترون قالوا نرى ان جلال رسول الله صلى الله عليه وسلم فنوبهم بالامر بيتو تاتا سرياتو مغول تاتا nkila ibota ke mindula uki damfa utori damfa uki piji itatera nkila sa ibon mutahifa me atra monan bata fili nyama monan ul butu woni mo kutala ka delebe ul ko kibata ka fu ko defa karta gin kila ya bata fa nukhbirum bil amr kiyata nkila ya murkum qala wala doko de kula walakin wallahi lam akun li arghaba bi nafsi an ashabi kilimbe de ko katanta sagila kibata ka fu ko fa ka fa mbeta ko ha fa ko atagin kila la ko alha konton tuma ashafala saba tata ka vnu faidahum maqtulun tata hita bi batafa wal mushun yaqulu يتعدون فانهدر اليه من الجبل بالسيف فقاتلوا حتى قتلوا وبتكم كو كاجيتا اخي كلا هي كلتا وغشاء ثلاثة المدينة فلقوا رجال من بني سليم خارجين من المدينة فقال لهما من أنتما؟ قال من بني آمر قال هذان من الذين قتلوا إخواننا فقتلوهما والفلان مغصبوا البوان ونبوت بتاعتا إن بني آمر مخول من بوتي قتلا إن ولا مغول لغاية دلبه يكون يلول كتسابوتي هنك بنقول فايفان نقول فقط وتقول فقط ثم دخلوا المدينة فأخبروا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بئس ما صنعتم قتلتم رجال من أهل النساء تخوفون كلا إن كلا كلبة مغفلة فهل من كم من الفغلة وجاء أولياء القتيل يطلبون القصاص
يغمغو من لما وفلو فقط هنا كان كلا يا سيدي بلا في لكون كلاها إلى مغلو تاترا فانتلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبو بكر وعمر نتنا بكر نات تاسيا نتنا عمر تاتا كمو يا بودو لا تاتا اليهود دولا سيلم من الكتاب ولا alieluti qui rata au cours discussion bon itata non netilen ito tata kila natabo ani senna abaka ani senna umar li tata ito tata atala bol mo ko ya la dina mo katul mo min to godata utkurna matala kalib la tala nemoma عليكم الما إتمام الحمى قوم خدوا لفتا يفتوا اللي قاعدين كي يبلوا لا الكود لفتا كي لا فقرنا نقولوا وكتا كم جميع أسفلا إتوهم مفلو الفقر كي لا نتغسل بتغلا دبا كلا وكوما با كي لا دونتا مو كلا أتو دونتا كي لا بوتا أتو بوتا اليهود الناتي سيسيل بنتا ما كون كي لا نارا جمال بمو كلا إيمانسيا إمغدانتا لدورمو إتولي جماعة بدي كي سنقول التغسالي كان هي بفقر كوكوما بعض يخوفنا من أتلا ناتلا كبار ولا دين كي لا مثلا بتاعدين كده أنا تقول سلام أبوتا بتاعد وقيل لما جمعوا الصلاة وهموا بقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء جبريل فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقام على الباب من كده أبوتا هيلو بندار يتولى بتاع كده فخلا من كده تقتل اليهود ولا بمو كله يلفتح فخلا جبريل لا تجي سلام من كده خبار كل يبلا في فخلا من كده أبوتا هيلو بندار وإذا هم مجتمعون وتبغى بتاع مدين ينتظرون قدوم قبل الشف يجمعوا على النبي به كابل أشرف مكونات كنا تاني كلا كن أنا لم أسيبه وخرج اليوم إن كلا تبوتا مم سنة لي فنان بوتا ودا هو برسول الله صلى الله عليه وسلم قائما على الباب من كلا لون بنا فقال يا رسول الله أبتعت علينا كوي بتمدي بيكوبه حتى خفنا أن يكون قدر تارك أحد هن أكو كيس أنت يبدأ سلام فانكو يمالو كوني بات إمام بتان كلا فقد أرادوا ذلك إن كلا كوكو يلفتوا لما اللهم إلى أنو أتانا تفوزكم مارو كو إدانكا ثم خرج بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا يفوز جميعا بالنبي فجاءت اليهود فقال يا رسول الله فقالوا يا رسول الله إن قدورنا تغلي نريد أن نطعمك وقد رجعت بغير علمنا فأخبرهم بما هموا به وعزموا عليه. إتنا اليهود ناتسي هنكي لا تلوري كون كلا ين كو إبتدخل جونجي كون كلا ناتل كمان كي من باكرما كلا كو كافن كلا فتمنا كتلا بتنا لونغالا كم كلمة نفوس لانتما قال لفتم parallèle أتلا أن أتولى فكو ولوم أتلا لغن كلا على السوبي أدو تكوي على دينامنو بلا وكتب يوصي أي فدو من الله عليكم أتلا غنمو من كلمة كو أنا لكانتا أكاين على دي إتمو من هم قوم مخدول لفتا اليهود وهم بنو قريدا أن يبسطوا إليكم أيديهم كي خاب يبلو دالوكا يحالفها فكف أيديهم أتلا نتلا والبلو بو ألوكان أنكو ألوما واتقوا الله كاتلا أتلا ولا نفلا توكلوا من مؤمن بيخ كتوكلا أتلا وقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل أتلا كاتلا بني إسرائيل نقول الله يدورو تا وبعثنا من نساء عشر نقيبا كاها نقيبو تان أنين فلا لا ترى سيدنا موسى نقيبو موتان نين فلا بوتا أي أخذ الله الأهل على بني إسرائيل يؤمنوا به بجميع كتبه ورسله وبعث منهم 12 ملكا منسى تان أنين فلا بني إسرائيل نقول تيما أقول سامبا وقال لا تركوا إني معكم كم بعد في إن أقمتم الصلاة نغسل فلا سلوا الدوم أتوتاكا وأتيتم الزكاة على جاكوبو وآمنتم برسلي أتوغن داتنا كلالما وعزتموه ألغي بما ألغي بنيا وأقرضتم الله وألغي أتالا جلو قردان جلو لحسنا من غنين لو كفرنا عنكم سيئاتكم كم بألولا جنوب تنتن جنوب بيخفر لالين ولأدخلنا قواتنا كابيلة دنيا فلان جنات أدنا كل تجل أنهار كل بيبولا من تاتنا من كتلا فمن كفر كل من كافر يتبار ذلك وكلا منكم أنياما فقد ضل كو تجو بتفلي سواء السبيل تلينو وتجو بتبص تلينو كان فبما نقضهم ميثاقهم أتلا كوكولو خلايدو منو تا أتلا يا لا هيدو تنا سابو لهاكي لعناهم أتلا هيدانكا أتلا كوكوني دانكا وجعلنا قلوبهم أتلا كوكوني تندمي لكي تاسيا تان أبجارين كي أبقول يعني يحرفون الكلمة بأتلا لا القرآن كل المفعلين له المضوابي هاي هابو الله نعم أتلا خلا نعم من أكتفين نعم من تابونا ونسو حزان إن نتني لا مما فينا ذكروا بي أتلا هي يجيبوا منا أي وتركوا نصيبا مما أمروا بي أتلا هي يعملكم منا بارني ما منا كي هاكي يخوتوجي وممنتين كلا لكم من بي الكتاب القرآن كلا ما هنكتو من البدي يهيبا والما ولا تزال تطلع على خيرة منهم كلا أتلا كون كلا يم كو أشاك فوا إكو إذا نقول جنبانتيا من كماتي بلا فلي فقرمانو كو تمو فنم بي إبه أتلا بيلا لونا نلا جنبانتيا لا ونيالا هان
ولا تتلا كوكو يالو زنا من تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا وفسروا دول جد سلام ديرك مخو من المانك ميمونوتي الكاني كاتيرو تي موكو à chaque fois il va tarler jampantia do binati e ka putike asi jampa dundu atala dundu mate kutumo be otumo il a jampa atala bi le boy le jampa kalama tout le temps wala tazal tatalu ku ime fatan ibe atala bi le lonna ala khainatin jampantia do minu mimbe fatan na ni al yakudulla illa qalla min fa mo kilin kilin min togon data fa anu kita ya fema e ka die wasfa wa fa anu kira diema e kodun wala ko le be min kala wasfa e ka ya fema inna Allah ko atala yubul musina mo ni mal hadi atala de صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورزقنا مولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم انا عبيدك بنو عبيدك بنو امائك نواسينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا خداؤك نسالك بكل اسم ولك سميت به نفسك او انزلته في كتابك وعلمته احدا من خلقك او استعطرت به في الماء بانك ان تجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم اللهم ألبسنا به الهلال وأدخلنا به جنتك يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين